Hello، bonjour bonjour. اخر مرة كنا هضرنا على الدوال الاصلية في la page انستغرام ديالنا لمسه prépa. في اخر live كنت حطيت لكم تمارين تطبيقية توظيفيه. اجي دابا نخرجوهم مجموعين. يلا بسم الله على بركة الله. كنا عطينا اول fonction اللي هي f de x et bien sûr كنا قلنا بان فيها x au carré plus 4 x moins 5، وكنا قلنا دائما انه اي اس كيف ما كان دائما كنزيدو عليه واحد. اللي ما عقلش على هادشي يرجع للانستغرام ويتفرج في le live. Donc بالنسبة لي grand F de x غتكون هي x au carré اس جوج، شنو قلنا؟ كتولي اس 3، كنزيد واحد على 3 plus 4 ما تبقاش، حيت قلنا بان الربعة عدد وهذا اللي حاميها هو le x. Donc x اس واحد، شنو هو الواحد؟ شنو موراه؟ جوج، على جوج ناقص. هذا مسكين سولو ما كاينش اللي يحميه، donc غنلصقلو ال x et bien sûr كتكون دائما زائد واحد la constante lambda ولا سميها اللي حبيتي. عندنا la deuxième fonction اللي عطيتها هي x à la puissance 7 moins 4x à la puissance 4 plus 8x carré moins 3x carré plus 5. Et bien sûr هذه باش نقادها، la fonction ديالي primitive ديالها 7، شنو كتولي؟ 8 على 8 ناقص 4، 4 غتولي 5 على 5. علاش ما قسناش هاد العدد؟ حيت bien sûr هاد x اس 4 هو اللي كيحمي. عاوتاني 8 ما تبقاش وجوج غتولي 3 على 3 ناقص x carré غتولي x اس 3 على 3، وهاد الخمسة مسكين بوحدو، donc غنلصقلو ال x و bien sûr plus une constante c ولا لامدا ولا gamma et cetera. نزيد une autre fonction، cette fois-ci غنهضروا على واحد la fonction f de x اللي هي 3 x زائد واحد كلشي أس 4. بطبيعة الحال أنا هنا ما كنهضرش على قواعد اللي هما بساطين. فاش كنجي لواحد la fonction بحال هادي كنقول راه ماشي هي اللي أس، راه واحد la formule كلها أس واحد 4 ولا واحد 5 ولا واحد 6 ولا واحد 7. كنقول شنو هي القاعدة اللي كانت قالت ليا في ال live اللي فيها هادي؟ بطبيعة الحال القاعدة الوحيدة اللي هي u prime fois u à la puissance n اللي كتعطيني u اس n plus 1 sur n plus 1. شنو كنت شرحت لكم في ال live على هادي؟ قلت لكم دائما هذاك اللي فيه الاس خذوه هو ال u، هذاك اللي فيه الاس هو ال u. Donc سير اسيدي ما خسر والو، ها انا هذاك اللي فيه الاس هو ال u، donc هذا هو ال u ديالي، u هي 3 x زائد واحد. شنو قلت لكم الخطوة رقم واحد في ال live؟ قلت لكم اول خطوة كنديروها اني كنشد داك ال u كندير له ال dérivée، كندير له الاشتقاق. Donc اجي نديرو الاشتقاق ديال هادي، 3 x هي 3، وواحد هو 0، donc c'est 3. كنقول بلي انا عندي هادي ولكن ما عنديش هاد 3. هانتوما f de x تكتب على شكل هي 3 x زائد 4، هاي زائد واحد أس 4، هذه هي ال u أس 4، ولكن خاصها تكون مضروبة في ال u prime، يعني خاصني تكون مضروبة باش نطبق القاعدة، خاصها تكون مضروبة في 3. أنا ما عنديش الحق نضرب 3 إلا وأني نقسم على 3 بحال ما درت حتى شي حاجة. Donc غتجيني grand F de x، هذا كنا خدمناه في ال live، اللي ما تفرجش في ال live يرجع له، 1 sur 3 fois هادي u prime fois u à la puissance n plus 1، c'est-à-dire u، ها هي u à la puissance n plus 1، يعني 4 زائد واحد على 4 زائد واحد. Alors grand F de x هي واحد على 3، 3 x زائد واحد أس 5 على 5. كنتمنى انكم تكون واضح بالنسبة للتطبيق. وشنو غادي يبقى لكم؟ باش ما نطولش la vidéo نقدر انني نحط لكم في groupe واتساب وانستغرام. غنخليكم تكملوا هادشي et بطبيعة الحال نحط لكم في d'autres vidéos. Bye bye، كانت معكم لبيا صافي من la chaîne يوتيوب لمسه prépa.